السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم طارق 128 يرحب بكم في درس جديد من سلسلة دروس Watch and Learn Cinema 4D. درسنا النهاردة هيكون بيتكلم عن أداة الدايناميك والسيستم الجديد في الكونكتور والموتور. الدرس أنا شفته في منتدى أجنبي أو موقع أجنبي اللي هو الجوريلا، بس أنا بعمله باللغة العربية وبحاول إن نعمله بطريقتنا المفهومة السهلة. بسم الله الرحمن الرحيم. في الأول وهننزل كيوب علشان نعمل البودي بتاع العربية، خليه 3 segments editable. بعد كده بالبولي سelection هنعمل selection ونعمل extruding للجزئية دي. اوكي، بعد كده ممكن نستخدم الحتة دي هنا عشان نعمل العجل. خلينا نعملها باللوب سيلكشن. اوكي كده ظريف قوي، كلام جميل. نروح نعمل سيلكت للبوليجونز دي والبوليجونز دي، وبعد كده نشيل دول، نعمل اكسترود نعمل اكسترود ماكسيمم انجل 91، وبعد كده نعمل اكسترودنج. اوكي طبعا الموديل انا مش مهتم بيه بسرعه، انا بس عايز اعمل ايه الفكره. هننزل تيوب. اوكي نظبط المكان بتاع التيوب. اوكي خلينا نصغر التيوب بتاعنا كده يبقى شكله مناسب، شكله ظريف. اوكي كده تمام. احنا عايزين نرفع فوق شويه. ايوه كده اعتقد بقى شكله ظريف. طيب بعد كده نستخدم الموجراف عشان ما نضيعش وقت. Alt موجراف، هننزل موجراف نعمله grid. هايل. اوكي ونظبط الموجراف. خلينا نعمل فيكس انفيكس، نظبط مكانها تمام. سوري، محتاجين ده تمام، محتاجين دي. اعتقد كده تمام قوي. بعد كده ممكن نعمل edit او edit للكلون، فبالتالي هيعمل، بس نتأكد الاول ان هي في الاوبجكت بتاعتها not render settings. بعد كده نعمل edit بالبريس سي. هيبقى عندنا زي ما احنا شايفين الاربع عجلات مع بعض. خلينا نحط الموديل بتاع العربية. اولا نسميه بودي، نسمي التيوبس بتاعتنا هنا 1 2 3 4. دخل البودي بتاعنا جوه الكلون او جوه النل. اوكي كده جميل. نبدأ بقى مع بعض نحط التاجز بتاعة الدايناميك. طبعا زي ما احنا عارفين زمان كنا عشان نعمل اي تاج للدايناميك محتاجين ان احنا نعمل موجراف اوبجكتس، اما دلوقتي بعد السيستم ما اتعمل بشكل تاني خالص، السيستم الجميل بتاعنا بتاع الدايناميك عملوا ان احنا نقدر نستخدم التاجز بتاعتنا على اي موديل ان شاء الله. لو سبلاين هنعمل التاجز دي زي ما احنا عملنا كده، وبعد كده هننزل فلور او بلين. طبعا انا عايز اعملها بلين علشان تبقى براحتي، ممكن نعملها فلور يعني لو انتوا عايزين نعملها فلور اتس اوكي ماشي. بس ايه سيبها كده علشان نشوف الدنيا هتبقى ماشيه ازاي. وهنعمل الفلور تاج سيميليشن دايناميك تاج كوليدر. اوكي ونجرب كده نشوف الدنيا عامله ازاي. طبعا الدنيا هتبقى بايظه هنا خالص، هنظبط هنظبط دي شويه هنا. كلام جميل. اوكي طيب
دلوقتي هنظبط الكنترولرز. هننزل كنترولر، عفوا كونكتور، وهنحط الكونكتور بتاعنا في العجلة الأولانية، وهنعمل كوبي لكل عجلة تشايلد لكونكتور. اوكي. طبعا اكيد انتوا بتسألوا دلوقتي هو الكونكتور نزل اوريدي في النص بتاع الاكسس، ما نزلش مع العجله. مش هنقعد نضيع وقت ونقعد نظبط لكل عجله حاجتها. احنا هنعمل سيلكت زي ما انا عملت سيلكت للكونكتورز بس، ونروح لكاركتر كومنتس ريسيت بي سي ار اللي هي البي اس ار. بعد كده هتلاقي كله بقى في تمام. اوكي. طيب عايزين نفهم موضوع الكونكتور الاصفر. اللون الاصفر دوت هو الجهاز اللي بيمشي او اللي بيلف، والازرق ده هو اللي ثابت. اذا هنعمل الكونكتور الاولاني بطريقه ظريفه جدا وسهله. ازاي؟ اول حاجه العجله بتبقى اوريدي في الاوبجكت نمبر A، والبادي نفسه بيبقى في الاوبجكت نمبر B. ممكن نستخدم الادوات الجديده عشان الوقت. 1 بادي، وهكذا هنا 2 بادي، 3 بادي، بعد كده 4 بادي. كلام جميل. تعالوا نعمل سيلكت ونشوف الكونكتورز. اتعمل كونكتور تمام. دلوقتي هي اتعمل لها كونكت للموديل مع الدايناميك زي ما احنا شايفين. بس فاضل ان احنا نعمل بقى الموتور اللي هيحرك العربيه، اللي هنخليها تمشي. ازاي؟ هننزل سيميليت دايناميك موتور، هنخلي الموتور جوه البادي، وهنخلي البادي هو لا، هنخلي الاي هي العجله الاولانيه. بعد كده نعمل البادي. شوف كده. طبعا احنا لازم نمسك العجله عشان نشوف هي بتعمل ايه. تمام. هنعمل كوبي من الموتور الاولاني ده، نعمل موتور تاني، وهنعمل الموتور التاني بدل ما هو 1 هنعملها بي، ما هنعملها 2، ونشوف كده. طبعا خلينا نمسك دول عشان نشوف الدنيا ماشيه ازاي. تمام خالص. تعالوا نجرب نعمل السرعه اكبر ونشوف. لا كتير كده، خلينا نعملها 200 مثلا عشان نشوف بس. كده هنعمل ماينس، مش نعمل ماينس مثلا 1000 عشان العربيه تمشي قدام. طبعا انتوا بتقولوا هي العربيه يعني مش ملاحقه ودول في نفس الوقت واقفين. ايه اللي هنعمله؟ هنظبط الاول الموتورز بتاعتنا. اوكي. هندوس بلاي. تمام. احنا بس في هنا نقطة المفروض انا 2 انا فاكرها هي اللي ورا، هي المفروض 3، فلذا انا هبدل 2 ب 3 عشان يبقى العجل اللي ورا. شوف كده. تمام. طبعا العربية بتأمرك بطريقة غبية، بس احنا هنظبطها ازاي؟ نظبطها عن طريق الكوليجنز. هنخلي الفريكشن مثلا 300 وندوس بلاي. تمام. اوكي. تعالوا بقى نجرب مع بعض اي حاجة تعيق المسيرة بتاعة العربية. كده قدام العربية. تمام. اوكي. سيجمنتس تك تك. اوكي. انا بعمل تقريبا زي ما نيك عمل. هندوس شيفت عشان نختار البوليجونز البوينتس، نسحب دي فوق.
تمام. ونسحب دي هنا برضو، كلام جميل. هناخد دي هنا كده عشان ايه المقاس يتظبط. هنعمل select all function optimize عشان البوينتس الزيادة، وهننزل الموديل بتاعنا 5 سم تحت. اوكي، عشان بس ايه العربية تطير من فوقيه. تعالوا نجرب كده. عربية بطيئة بالنسبة للعمل، بس احنا هنزود اوريدي الوقت علشان نشوف ايه اللي هيحصل، وبعد كده نظبط الموضوع. تمام. هي العربية تقريبا سرعتها يعني سرعتها وزيادة. بعد كده هنجرب بقى نشوف نعمل بلاي. عايزين نظبط الموتور بتاعنا. تمام. تعالى كده نشوف. تمام، بس هي ايه العجلة اللي مش مظبوط قوي. نشوف كده. مش معقول على الاقل مؤقتا دلوقتي كده عشان نجرب. هي دي تقريبا لا مظبوطه، بس احنا ممكن نلفها سنه كده بس ان هي تظبط معانا كتجربه. دلوقتي عايزين نعمل كوليدر للبولي دي. اوكي، نجرب هيت بلاي. تمام، جميل جدا، ده جميل خالص. كده مبدأ الموضوع تقريبا انتهى، بس احنا هنزود حاجة في التاجز. هنزود حاجة في الموجرافينج، نعمل حاجة موجرافينج كده علشان ايه نجرب بيها. small cubes نعمل لها clone object بالalt fix size fix bones. بعد كده هنعمل بدل لينر المدخل ليها جوات. ممكن نزود شوية الكاونتس بتاعتنا. نخلي المساحة أكتر من كده، 50 مثلا، 300 تاني كده. تمام، 300 300. جميل. نعمل السايز. تمام، أو نحطه هنا كده. اوكي، وهنخلي الكوليجنز بتاعت او الموجرافينج. هنزود اول حاجه موجرافينج، فناخد كوبي بيست من التاج نحطها على الكيوب. بعد كده نغير الدايناميك، نعملها بدل immediately نعملها on collisions عشان لما تيجي تخبط فيها. اوكي، تعالى نشوف دلوقتي العربيه هتنزل المفروض فين، ونحط لها احنا هنا قدام شويه. تمام، ممكن ناخد دي نحطها هنا. اعتقد كده يمكن تكون مناسبة. هي بس العربية محتاجة تتظبط شوية. عندنا عجلة نايمة. فين الأودن كده علشان ايه ما تقعش. تمام، اتمنى ان يكون الدرس بسيط وسهل ومفهوم. دعواتكم لينا ان شاء الله، واراكم ان شاء الله في درس جديد. اتمنى ان يكون قد وفقت في الشرح. درس بسيط جدا ومفهوم. وان شاء الله في جديد قادم باذن الله. انتظرونا دايما في واتش اند ليرن سينما 4D توتوريالز. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.